مرحبا فيكن أحبائي، كيفكن؟ اشتقت لكن كتير. لما منقول حلو شرقي دايما بيجي عبالنا كذا صنف، ومنن أصابع زينب. وفي ناس بتقلها كمان المعكرون، حلو طيب ومرغوب أكتر شي برمضان. بيجي مقرمش من برا وطري من جوا، ولما مناخد منها قطعة وحدة ما منكتفي، منصير حابين ناخد منها التانية والتالتة كمان. اليوم رح أعملها بطريقة كتير بسيطة، ورح أعمل منها نوعين: محشي وسادة. والأهم من هيدا كله، رح أقول خلال الفيديو على كل أسرار وتركات هالوصفة يلي بتخليها تطلع ناجحة معنا 100%. والأهم إنها ما تفتح معنا بالذات. لو حبيتوا فكرة الفيديو لليوم، ما تنسوا تضغطوا على زر اللايك وتشتركوا بالزر الأحمر تنكبر عائلتنا الحلوة أكتر وأكتر. بداية رح بلش أعمل القطر، أو في ناس بتقلها الشربات. قبل ما أحط الطنجرة على النار، بعد الطنجرة على البارد، رح أحط 3 أكواب من السكر، سكر الحبيبات. أصابع زينب بتحب القطر التقيل. رح أحط عليه 2 من المي، مي عادي درجة حرارتها من حرارة الغرفة. ورح أحط عليها كمان شريحتين من الحامض أو الليمون. هلأ رح شعل الغاز وبحط الطنجرة على النار. هلا في خطوات مهمة هون أنا لازم اتبعها بغليان القطر. رح اترك النار على أعلى درجة حرارة وانطر على القطر تيغلي. لاحظتوا كيف بلش يغلي؟ يعني يفور. بدي اتركه بهالحالة 10 دقايق، 10 دقائق. يعني ما تاخذونا عم بحكي فصحى تالكل يفهم علي. من بعد 10 دقايق بوطي النار وبتركه كمان 10 دقايق، يعني المجموع 20 دقيقة. وبعدين بطفي النار، بشيل الطنجرة بحطها على جنب، والقطر عنا صار جاهز. هلأ ببلش أعمل خليط العجين. بداية بدي كوب من السميد الخشن، السميد يلي بنستخدمه للبسبوسة أو الهريسة. رح حط له كمان، هون فرجيتكم الكيس، في ناس كتبولي يا ليلى حابين نشوف شكل الكيس يلي بتجيبيه، هيك بيجي شكله بالسوبر ماركت. رح حط كمان كوب من السميد الناعم، تفرجيكم كيف بيجي ملمسه أنعم من السميد الخشن طبعا. لكن صار عنا كوب من السميد الخشن وكوب من السميد الناعم. هلأ هيدا دقيق القمح أو الطحين، رح حط منه 2. طبعا العيارات كلها بنفس الكوب. الكوب يلي بدنا نبلش فيه بدنا نخلص فيه أحبائي. استخدموا أي كوب متوفر عندكم بالمطبخ، مش مشكلة أبدا. طبعا بنزل الطحين على مهل لأنه بيطرش الطحين، بيجوي الدنيا. يعني هون حطيت محلب ملعقة صغيرة، هيدي هي حبوب المحلب. ورح حط قدر ملعقتين طعام من اليانسون. اليانسون أنا بطحنه بساعته تيكون ريحته وطعمته قوية. حتى المحلب طحنته أول ما كنت بدي استخدمه. رح حط كمان ملعقتين من السكر، سكر الحبيبات، وملعقة صغيرة من البيكنج باودر، ورشة ملح. وظيفة الملح حتى يعدل النكهات. هون المواد الجافة صارت جاهزة عندي. هلا بخلطهم كلهم مع بعضهم تيمتزجوا بشكل كتير منيح. ريحة اليانسون الفريش والمحلب الفريش ما بتتخيلوا قد ريحتها طيبة. هلا بدنا نحكي على المادة الدهنية اللي بدي ضيفها. أنا رح حط قدر ملعقتين من السمنة، مثل ما شايفين، ملعقتين طعام من السمنة، سمنة حيوانية. فيكن تستخدموا أي سمنة متوفرة عندكم. رح أضغط على السمنة شوي. هلأ هي طرية منا كتير جامدة، لأنه الطقس عنا شوب شوي، فدايبة نوعا ما. فيني أتحكم فيها بالملعقة، منا جامدة كتير، بس بدي أعطيكم العيارات بشكل مزبوط تتنجح مع الكل. رح ضيف عليه زيت نباتي ليصير عندي نصف كوب. لاحظتوا؟ لكن أنا عبيت نصف كوب سمن وزيت نباتي. هيدي هي المادة الدهنية اللي أنا بعوزها. رح ضيفها هلأ فوق المواد الجافة. طبعا يلي بده يسألني إنه إذا فيهم يستبدلوه بنصف كوب من الزيت من دون ما يحطوا سمن، أكيد طبعا فيكن، بس إجمالا السمنة بتعطيها نكهة مميزة، تخلي نكهتها أطيب.
كل ما كانت طعمة السمنة أطيب تطلع طعمة الأصابع زينب أطيب. وهون كمان بدي أحكي على شغلة كتير مهمة. إذا لاحظتوا كيف حركة أصابعي أنا ما عم بعجن، أنا عم بس لأنه فيها سميد، فبدي قد ما فيني بطل من تفاعل الجلوتين بالسميد وبالطحين. وكنت أنا مسخنة مي على جنب، طبعا المي ما بسخنها كتير، بخلي المي تكون فاترة. شايفين الخليط كيف هيك مبرغلت برغل، مثل لما منبس عجينة المعمول، نفس المبدأ. بالنسبة للمي بدي كوب وربع من المي الدافية. دايما بذكر بالفيديوهات انه المي الدافية انه تحطوا اصبعكم الصغير بالمي وتعدوا لل10 فيكم تتحملوا حرارته. هيدي هي المي الدافية. لو ما قدرتوا تتحملوها فهي بتصير مي ساخنة ورح تنزعلنا العجين، ورح تكون العجينة عنا مطاطية ونحن ما بدنا هالشي. رح اضيف المي شوي شوي، لانه في انواع السميد ما بتشرب مي، في انواع السميد مبلا بتشرب، فبكون دايرة بالي انا وعم ضيف المي. اخذت عندي كوب وربع من المي، طبعا بعدنا بنفس الكوب. بلم العجين لم، ما بتطول، هي دغري بتنلم معنا العجينة. طبعا بدي احكي هون بخصوص الخميرة. انا لاحظت في كتير ناس بتضيف لها الخميرة، انا ضد انه نضيف لها خميرة. كيف بتعرفوا العجينة جاهزة؟ انه هيك بتاخدوا قطعة بتلفوها بين ايديكم، اذا ما تشققت معناتها خلص عجينتنا صارت جاهزة. فكان بدي اقولكم انه الخميرة هي اللي بتخلي الاصابع زينب تفتح خلال القلي. ما تضيفوا خميرة، ما إلها داعي ابدا. رح انقل العجينة هلا على صحن نظيف. يفضل اني ريحها 10 دقايق، طبعا ما رح يزيد حجمها، بس انه لحتى ترتاح العجينة شوي تا نكون مرتاحين نحن بالشغل. طريقة التشكيل أكيد كتار منكم بيعرفها، بس للناس الجداد اللي حابين يعرفوا كيف يشكلوها، أي مبرشة أو أي مصفية خضرة عندكم بالمطبخ بتاخدوا قطعة صغيرة وبتمرقوها بهيدي الطريقة على المبرشة، بتطلع عنا هذا الشكل الحلو المتعارف عليه للأصابع زينب أو للمعكرون. حاولوا قد ما فيكن ما تكبروا القطعة، يكون حجمها معقول. شايفين حجمها بالنسبة لإيدي؟ هيك حجم كتير مناسب. بعملها قد ما فيني على شكل طوالي وبحطها على المبرشة، بكبس وبسحب مثل ما واضح بالفيديو، وبلفها وخلص صارت عنا جاهزة. طبعا أنا بفضل إنه نحضر كل الكمية وبعدين منبلش قلي، تا ما نتلبك أول شي، وتاني شي لأنه الأصابع زينب ما بياخدوا وقت بالقلي، فضروري تكون الكمية جاهزة عنا حتى دغري نحط بالزيت ونشيل، ما نلتهي إنه عم نشكل ويحترق منا القسم اللي كنا حاطينه بالزيت. فهيدي الطريقة أريح. وبالنسبة للسمنة إذا حابين تستبدلوها بالزبدة كمان معقول، فيكن تحطوا زبدة، بس مثل ما اتفقنا السمنة هي اللي بتجيب طعمتها لأصابع زينب. في ناس بتدوبها للسمنة، أنا ضد هالفكرة تماما. خلوا السمنة بحرارة الغرفة. طبعا ما بدي السمنة تكون جامدة، إذا كانت الدنيا شتوية عندكم أو الطقس بارد بدكن تدفوها للسمنة شوي صغيرة، بس ما بدي اياها تكون دايبة بشكل سائل، لا، تضلها ماسكة نفسها وتلم العجينة، بتعطينا نتيجة أفضل. بتفرق هيدي التركات اللي عم بحكي عنها، كتير بتفرق بنجاح وبقوام وبطعمة العجينة. هلأ هون أنا شكلت نصه سادة من دون حشي، النص التاني من العجين حابة إني أحشيه، فرح أحشيه جوز بدون أي شي تاني. يعني أنا ما حطيت للجوز سكر ولا شي ولا أي مواد سائلة. لاحظتوا كيف؟ بس الجوز مكسرته هيك بشكل أرباع، يعني ربع ربع، في ناس بتسميه عين الجمل،
بس اني طلعته من المرطبين وحطيته بالكاسة وبلشت احشي. صراحة المحشي طلع طعمته خرافي، بنصحكن كتير جربوه للمحشي، حتنبسطوا منه كتير، خاصة محبين هيدي الوصفة. فأنا متأكدة رح يعجبكن الأصابع زينب يلي محشية بالجوز، طعمتها رهيبة. الناس اللي كتبوا لي ليلى ليه ما عم يوصلنا إشعارات منك، بس تضغطوا على زر الأحمر يلي بأسفل الفيديو، في حده زر جرس، في عليه هيك مثل خطين، في ناس بتسميها شوارب، ما بعرف ليه هيك بيسموه، بس فعلوا زر الجرس تيوصلكن الإشعارات مني أول بأول. بيكون مكتوب الكل أو خيارات تانية، انتوا كبسوا على الكل، فبإذن الله كل ما بنزل فيديو بيوصلكن إشعار مني، ما بتروحوا ولا فيديو. شايفين منظره قد ايه حلو؟ جربوها بهيدي الطريقة واكتبوا لي تحت بالكومنتات. ما بتتخيلوا قديش بكون سعيدة لما بقرا الكومنتات وبقرا كلامكم الأكثر من رائع. فعلا بتشكركم من كل قلبي على كل كلمة عم تكتبوا لي إياها، بتشكركم. طبعا أحبائي أنا بفضل القطر ينعمل قبل ما نبلش بالوصفة، لأنه ضروري جدا القطر يكون عنا بارد تماما، وما تقللوا وقت الغلي أبدا للقطر. مثل ما اتفقنا القطر تاع أصابع زينب لازم يكون تقيل. هلأ أنا خلصت كل الكمية، رح نحكي هون عن الغاز. هيدي كمان مرحلة جدا مهمة بنجاح أصابع زينب. لاحظتوا كيف أنا حطيت على أكبر عيني بالغاز، أكبر عيني بالبوتاجاز مثل ما بيقولوا أهلنا بمصر، فخففت النار. شايفين كيف؟ أول شي قويت النار، حطيت الزيت، سخنت الزيت، بعدين خففت النار. هلأ لاحظوا إني رح أحط حبة وحدة بس. هيدي الحبة رح تكون تجربة، وبنفس الوقت بدي أعدل فيها حرارة الزيت. رح تمني قلبها. شايفين كيف أخدت لون؟ هذا اللون الأشقر، برش عليها زيت. هي وعم تتقلى برش عليها زيت، رح طلعها بهذا اللون. إذا طلعتوها أغمق من هيك رح تسود معكم كأنها محروقة، فلأنه أصابع زينب بتاخد لون حتى من بعد ما تطلعوها من الزيت. هلا من بعد ما عدلت حرارة الزيت رح أضيف كمية كبيرة بقلب الزيت، تقريبا ضفت حطيت ربع الكمية يلي أنا شكلتها، يعني على 4 وجبات أنا كنت مقليتهم كلهم. النار تحتها خفيفة بس الزيت حامي. لاحظتوا هيديك الحبة يلي أنا قليتها؟ شايفين كيف رجعت أخدت لون أكتر؟ فاعملوا جهدكم تطلعوها باللون الأشقر الفاتح، لحتى بس تطلعوها بتكون هي كملت عم تاخد لون بصير. شايفين أنا بطلعها بهذا اللون الفاتح. هلا بس حطها بالصحن لحالها بتبلش تغمق. وأكيد بدي أتركها تفتر شوي صغيرة، مش تبرد، لا تفتر شوي صغيرة مدة 7 دقايق، وبنزلها مباشرة بالقطر البارد. وما بقلب وبطلع دغري، لا بدي اتركها بالقطر كمان 10 دقايق حتى تاخد راحتها وتاخد كفايتها من القطر. هيدي الملاحظات أنا بلاحظ صراحة صعب حدا يحكيها، ما بعرف ليش أغلبية اليوتيوبرز تنقول ما نقول الكل ما بيذكروا هيدي الملاحظات، مع إنها كتير بتأثر بالنكهة وبالطعمة وبالقوام. فالخطوات عندي هون سريعة أحبائي. بكون عم قلي، بنزل قسم بالمقلية بالزيت، بنفس الوقت بيكون في قسم على جنب بالصحن عم يبرد أو عم يفتر، ما بدي إياه يبرد بدي إياه يفتر، وفي قسم بالطنجرة بالقطر بحركهم كل شوي، بعد 10 دقايق بطلعون. فخطوات متتالية وسريعة، قد ما فيني قدمت لكم إياها بطريقة مبسطة لهيدي الوصفة تنجح معكم بإذن الله.
صار مارق 10 دقايق عليهم بالقطر، طلعتهم كلهم. وعندي هيدي الكمية هلا عم بقليها، هيدا المحشي. سمعتوا صوت القرمشة؟ ما شاء الله، ما بتتخيلوا عن جد. وصفة من أروع ما يكون. من بعد هالوصفة أنا متأكدة يلي حيجربها ما بقى يشتري أصابع زينب من برا أبدا، خاصة إذا ضفتوا لها المطيبات يلي ذكرتها، المحلب واليانسون. كتير تسألوني على المحلب، بس أذكر المحلب بفيديوهاتي، فرجيتكم إياه كيف بيجي شكله. بتلاقوه عند أي عطار. في ناس كانوا كاتبين لي يا ليلى المحلب هو نفسه الحلبة. أبدا، المحلب شي والحلبة شي تاني تماما. الحلبة بتنحط للأكلات المالحة وطعمتها مغايرة تماما. فهيدي هي وصفتنا أحبائي، صارت جاهزة. يعني بتمنى من كل قلبي تكونوا استفدتوا. أهم شي إنه تكونوا استفدتوا. شو رأيكم بهالمنظر؟ حدا يقلي، حدا بيقول هذا شغل بيت؟ ولا أروع من هيك. وطبعا هون بالسهرة كنت عاملة ركوة قهوة. كتير بتلبق للقهوة، بس خلوا القهوة مرة لأنه هو شي سكري. رح افتح هلا قدامكم هيدي المحشية. ما بتتخيلوا طعمتها. أنا كتير حبيت المحشي. طبعا بالنسبة للنوع الحشو فيكن تحشوها اللي بدكن اياه، مش ضروري جوز، بس أنا حسيت الجوز بيلبق لها كتير. هون أحبائي أنا رح أنهي الفيديو تبعي. بتمنى من كل قلبي يكون عجبكم وتطبقوه. إذا طبقتوه ما تنسوا تكتبوا لي رأيكم تحت بالكومنتات. وهلا بقلكن بحبكن كتير. بشوفكن بالفيديو الجاي إن شاء الله. باي حبايبي.